شو رأيك بكلام الرئيس بري بذكرى السيد موسى؟ عم يحكي الشيء المضبوط 100%. اللي شايفه هو الصح عم يحكيه، واللي شايفينه هن التانيين كله غلط. هو عم يحكي مصلحة البلد، وهن مش فارقين معه، بايعينا يا البلد. هن ما هن بايعينا. يعني لو عفوا شوي ما بعد في عندنا بعد دولة الرئيس بري كانت كوارث، كانت كارثة ونزلت علينا. شو رسالتك له؟ يضلوا على موقفه ويضلوا ماشي على خط الإمام موسى الصدر. الله يطول بعمره ويخليه بهالهمة ويدافع عننا بهالمؤامرة اللي عم يصير معانا. يعني الرئيس بري حكى اللي عليه الموجود، ما في شيء، ما في شيء حلول، ما في شيء حلول، ما مبين شيء. يعني شو بتوجه له رسالة؟ الله يطولنا بعمره ويخليه للشعب اللبناني على حق على طول، مش على باطل، كلهم على باطل وهو على حق الرئيس تبعنا. نشكره كثير والله يعطيه، الله يطولنا بعمره يا رب، لوليه ما فيش جنوب. ايه. شو بتوجهي له رسالة؟ بيقول له الله يطول بعمره وخلينا اياه يا رب، وضل في راسها الشعب كله. من محبي الرئيس بري، اكيد. شو بتوجهي له رسالة؟ الله يخلينا ليه يا رب، والله يحميه ويضل فوق راسنا، يعني ما عادش قلنا الا هو هلا. كلمة مهمة ورائعة جدا، كل كلامه كان بمحله، كان كلام جدا جدا بيمثلنا نحن، والله يطول بعمره بس.